تقتلك يا بني. يا بي، معقول تكون زعلان مني كل هالشي؟ يعني أنا شو كان طالع بإيدي أعمل وما عملت؟ أنت مش مستحي على حالك، مش مستحي على شواربك وطولك جاي لعدي لهون وتحط عينك بعيني. أنت فؤاد بن فهد الأطرش، حيف عليك، قاعد مثل النسوان وحاطط إيدك على خدك، كل شي عم بصير قدام عيونك. امك عم بتغني وخيك الصغير الله لا يكبره عم بغني، واخرت خيتك وين؟ بالكبريات. بس يا بي انا راس قديش اسمع صوتك، انا متبري منكن، انا لا بعرفكن ولا بتعرفوني. تخيلك يا بي، انت تركتنا. انا تركتكم؟ انا قلت لها لامك تيجي على هالبيت معززه مكرمه وكل شيء تحت رجليها تعيش اميره، بس لا، راسها ولا بسيف الا تروح لمصر. بس انا مثل ما فهمت كان في حروب وكان في قتال. بتعيش مثل غيرها، واللي بصير على الناس بصير عليها، ولا في راسها في ريشه. طيب يا بي، طيب خلص، كل شيء بينحل. يا حيف عليك يا فؤاد يا باطل، روح لك يا بي، روح روح. لما بصير رجال وبتصرف مثل الرجال ساعتها تعال عندي وصدر البيت إلك. بي لا تظلم.